تخيل لو قعدت أسبوع كامل مع شخص واحد بس في بيت مقفول عليكم انتوا الاتنين لوحدكوا، والبيت ده مفهوش تلفزيون ولا تليفونات ولا أي حاجة، فاضي. مش هتزهق؟ طب تخيل تقعد شهر كامل في نفس البيت ده، ايه شعورك؟ طب تخيل تقعد 3 شهور في البيت ده بس الشخص اللي معاك هيخرج وانت هتبقى لوحدك، هتقدر تكمل التلات شهور؟ طب تخيل بقى تقعد 438 يوم، يعني سنة وربع تقريبا في البيت ده لوحدك، وكمان مش هتتحرك من مكانك، هتفضل قاعد بس. ده شيء مستحيل طبعا. قصة النهاردة بقى عن خوسيه سالفادور الفارينجا اللي تاه في المحيط وقعد 438 يوم عايش على مركب صغير جدا، وكان لوحده وبدون أكل ولا مية. ازاي هيعيش وازاي هيرجع لبيته وازاي تاه أصلا؟ هتعرف كل حاجة في الفيديو ده. يوم 17 نوفمبر 2012 خرج خوسيه سالفادور الفارينجا صاحب ال 35 عام من ساحل مدينة تشياباس المكسيكية في رحلة صيد عادية زي كل رحلات الصيد اللي بيطلعها. خوسيه كان صياد ماهر عارف البحر ولغة البحر وحياة البحر، كان بيفهم في الأمواج والطيارات والأسماك أكتر من أي حاجة تانية. وفي يوم 17 نوفمبر 2012 ده هتحصل حاجة هتغير حياته للأبد. المفروض في اليوم ده كان هيخرج خوسيه مع صديق ليه بيخرجوا مع بعض دايما في رحلات الصيد، لكن صديقه ده تعب في اليوم ده واعتذر عن الخروج مع خوسيه في الرحلة دي، فبيقرر خوسيه ياخد صديق تاني ليه، لكن كان لسه مبتدئ في مهنة الصيد. كان اسمه إيزيكيل كوردوبا، عنده 22 سنة بس، وبيوافق إيزيكيل على الخروج مع خوسيه لأنه كان محتاج فلوس، لكن ما كانش يعرف إنه مش هيشوف اليابس تاني. بتبدأ رحلتهم وبيخرجوا في مركب صيد صغير بدون سقف يحميهم ولا وسائل أمان تنقذهم لو حصل حاجة، مجرد مركب صغير وأدوات الصيد. في الأول كانت كل حاجة طبيعية، البحر هادي والصيد كويس والمركب مليان بالسمك اللي اصطادوه، لكن فجأة بيتغير كل ده. فجأة بتبدأ السما تسود فوقيهم وبيبدأ يظهر فيها سحب ضخمة، وخلال ساعات بيتحول الجو وبتحصل عاصفة عنيفة جدا، وبتبدأ الأمواج تخبط المركب من كل اتجاه وتحركوا بسرعة كبيرة جدا، والهواء حواليهم بيبقى شديد لدرجة إنه بيتغلب على قوة محرك المركب وبيحركهم عكس اتجاهه. حاول خوسيه إنه يرجع للشاطئ لكن ما بيقدرش يتغلب على الهواء، فبيتصل على رئيسه في شركة الصيد باللاسلكي وبيقول له إنهم في عاصفة كبيرة جدا وإنهم مش عارفين يرجعوا للشاطئ تاني، وبيكون صوت خوسيه مش واضح قوي في اللاسلكي، وده بسبب الأمواج والعاصفة. وبيضطروا خوسيه وإيزيكيل إنهم يرموا كل السمك اللي اصطادوه في البحر تاني. رموا مئات الكيلوجرامات من السمك اللي تعبوا فيه واصطادوه، وده عشان المركب ما يغرقش من الوزن الزيادة اللي عليه. وبتستمر العاصفة وبيستمر صراعهم معاها لأيام، لحد ما بيتعطل محرك المركب فجأة وبيقف ومش بيشتغل تاني، وفجأة بيصبح المركب حتة خشب صغيرة بتقذفها أمواج المحيط الهادي. في العاصفة دي بيفقد خوسيه وإيزيكيل أدوات الصيد اللي كانت معاهم، وبيفقدوا السمك اللي اصطادوه كله، وحتى الصندوق اللي كانوا بيحطوا فيه السمك، كل حاجة طارت منهم. وكانت الأمواج بتقذفهم في اتجاه الغرب، يعني في الاتجاه المعاكس لاتجاه الشاطئ، اتجاه المحيط المفتوح. بيتم إرسال فرق بحث لإنقاذهم من العاصفة، وبتستمر عمليات البحث عنهم لأيام، لكن المحيط الهادي كبير جدا فبتفشل عمليات البحث، وبعد فترة طويلة بتتوقف خالص وبيتم الإعلان إنهم مفقودين، وبيفترض الجميع إنهم ماتوا في العاصفة، وبيفقدوا أهاليهم الأمل في رجوعهم تاني. لكن في الحقيقة خوسيه وإيزيكيل كانوا عايشين في معركة كبيرة جدا ومشاكل صعبة. بتنتهي العاصفة وبتهدى الأمواج والهواء من تاني وبيرجع الجو طبيعي، لكن دلوقتي هتواجههم أكبر مشكلة، وهي الأكل والشرب اللي هيخليهم يعيشوا.
في الأيام الأولى من الرحلة دي كان خوسيه وإيزيكيل معاهم شوية أكل ومية، لكن كانوا عاملين حسابهم على رحلة صيد لمدة يوم واحد، فالأكل والمية كانوا قليلين جدا وعلى قد اليوم ده، وبينتهي الأكل وبتنتهي المية في أول الأيام من الرحلة، وبدأوا يعطشوا ويجوعوا من تاني، فبيضطر خوسيه إنه يستخدم خبرته الطويلة كصياد، وكان بيصطاد السمك من البحر بإيديه فقط. كان بينزل ايده في المية ويفضل مستني وقت طويل لحد ما سمكة تقرب من ايده ويمسكها. كان بيمسك الطيور اللي بتهبط على المركب ويصطادها، وكان بيمسك السلاحف البحرية اللي بتقرب من المركب، وكانوا بياكلوا الحاجات دي وهي نية، مفيش نار يسووا الاكل عليها، مفيش معاهم ادوات، مفيش ملح، مفيش طبخ، مجرد لحم ني عشان يقدروا يعيشوا. اما المية فكانت مشكلة اكبر، طبعا ما ينفعش يشربوا من مية المحيط المالحة، وده لأن شرب المية المالحة بيسبب جفاف في الجسم وبيعمل فشل كلوي، وخوسيه صياد خبير فكان عارف الكلام ده. طب هيشربوا منين دلوقتي وإيه الحل؟ اعتمدوا في الشرب على مية الأمطار اللي كانوا بيجمعوها في كل مطر، ولما المطر كان بيتأخر كانوا بيشربوا من دم السلاحف والطيور اللي بيصطادوها، وحتى في أوقات كانوا بيشربوا من البول بتاعهم، وده عشان ما يموتوش من الجفاف. وجود إيزيكيل مع خوسيه ووجود خوسيه مع إيزيكيل كانوا بيهودوا على بعض. على الأقل في شخص معايا بتكلم معاه، بضحك معاه، بفكر معاه، لكن بيعدي شهر وشهرين وثلاث شهور واربع شهور ولسه تايهين في وسط المحيط، والمشكلة انهم مش عارفين رايحين لفين. في الوقت ده بدأ الشاب إيزيكيل ينهار نفسيا وجسديا، ما كانش متعود على أكل اللحم الني وكان حاسس طول الفترة دي بقرف واشمئزاز، وطبعا مفيش حاجة تانية غيره، فبيبدأ يرفض الأكل ده، فبيبدأ جسمه يضعف كل يوم أكتر. كان بيحاول خوسيه يقنعه وكان بيقوله ياكل أي حاجة عشان يفضل حي، لكن إيزيكيل بيفقد الأمل، وبعد تقريبا 4 شهور في البحر بيموت إيزيكيل كوردوبا صديق خوسيه الوحيد في العزلة والرحلة المشؤومة دي، وبيكمل خوسيه الرحلة دي لوحده. شفت المثل اللي بدأنا بيه الحلقة؟ أهو هيبدأ من دلوقتي. خوسيه قاعد لوحده في المركب مع جثة صديقه إيزيكيل في وسط أكبر محيط في العالم كله، مفيش حد بيتكلم معاه، مفيش حد بيسليه، وهنا بتبدأ المرحلة الأصعب عند خوسيه. مفيش بشر، مفيش صوت، مفيش أرض، مفيش غير المية في كل اتجاه، مية إلى ما لا نهاية. قبل ما إيزيكيل يموت طلب من خوسيه وعد ووصاه إنه ما ياكلش جسمه بعد ما يموت، ووعده خوسيه بده فعلا، وبيفضل محتفظ بجثته في المركب. كان بيتكلم معاها ساعات وكان بيسمع صوت إيزيكيل في خياله، وكان شايف إنه لو تخلص من الجثة هيبقى وحيد جدا. استمر الوضع ده لفترة، بعدين بدأ خوسيه يحس إنه هيتجنن وإنه بيشوف الجثة بتتحرك ساعات، فبيقرر في الآخر إنه يرمي جثة إيزيكيل في البحر ويبعدها عنه. الشهور اللي بعد كده كانت صعبة جدا على خوسيه، كان بيشوف سفن ضخمة معدية من بعيد، كان بيفضل ينده عليهم ويشاور لهم وينط ويصفر ويحاول يخليهم يشوفوه، لكن ولا سفينة بتشوفه، وأحيانا كانت السفن بتبقى قريبة جدا منه فبيحس إن النجاة خلاص قريبة، لكن مش بيشوفوه برضه وبيكملوا طريقهم ويبعدوا عنه. بدأت الهلاوس، كان بيتخيل خوسيه أشخاص بيتكلموا معاه، كان بيتكلم مع نفسه بالساعات، كان بيبص للسما ويعمل حوارات كاملة مع نفسه، وساعات كتيرة كان بيفكر في الانتحار، لكن كان بيرجع في كلامه ويقرر يعيش، يمكن يكون بكرة هو اليوم اللي هيوصل فيه للبر. ومع مرور الوقت بيصبح خوسيه خبير في النجاة، اتعلم ازاي يصطاد الطيور بايديه بشكل اسرع، اتعلم وفهم حركة الاسماك اكتر، عرف ازاي يستغل كل جزء من اي حيوان يصطاده، ازاي يجمع المية ويقسمها على ايام، ازاي يحتمي من الشمس، وازاي يعيش يوم كمان. وتحولت حياته كلها لهدف واحد، وهو انه يفضل عايش لبكرة، يمكن بكرة يكون ميعاد وصوله للبر والنجاة من الوحدة دي.
بعد أكتر من سنة في البحر وفي اليوم رقم 438 بعد خروج خوسيه في رحلة الصيد مع إيزيكل بتحصل حاجة غريبة. بيشوف خوسيه طيور أكتر، بعدين بيشوف أغصان شجر وحاجات عايمة فوق المية، فبيبدأ الأمل يرجع لخوسيه من تاني وبيحس إنه قريب من الأرض. وفجأة بتبدأ تظهر اليابسة فعلا، جزيرة صغيرة في وسط المحيط. في اللحظة دي خوسيه ما كانش مصدق اللي شايفه. بعد أكتر من سنة وهو محبوس وسط المية من كل اتجاه، وبعد مئات المرات اللي افتكر فيها إنه شاف أرض واكتشف إنها مجرد هلوسة، وقف يبص للجزيرة وهو مش قادر يستوعب. في البداية افتكر إن عقله بيخدعه من جديد، لكن كل ما قرب أكتر بيبدأ يتأكد أكتر إن دي أرض حقيقية فعلا. هنا انهار خوسيه من الفرحة، بدأ يضحك ويبكي في نفس الوقت ويصرخ بأعلى صوته. الراجل اللي قضى شهور بيتكلم مع نفسه عشان ما يتجننش لقى أخيرا دليل إن الكابوس انتهى، وتحولت الصدمة إلى أمل واليأس إلى حماس. وبعد 438 يوم من المعاناة والجوع والعطش والوحدة ما بقاش يفكر خوسيه في الأكل أو الشرب، كان بيفكر في حاجة واحدة بس، وهي إنه يحط رجله على الأرض مرة تانية. في 30 يناير 2014 بينط خوسيه من المركب وبيسبح في المية لحد الشاطئ، ولما بيوصل بيكون جسمه ضعيف جدا وتعبان ومليان جروح. وصل خوسيه لجزيرة من جزر مارشال البعيدة، ودي جزر على بعد أكتر من 10,000 كيلومتر من المكان اللي انطلقوا منه خوسيه وإيزيكل. وأول ما بيشوفوه سكان الجزيرة مش بيصدقوا اللي شايفينه. راجل بلحية طويلة جدا وشعر طويل ومتشابك وجسم ضعيف خرج فجأة عليهم من المحيط وكأنه شبح. وبعد الفحوصات والتحقيقات عنه بدأت قصته تنتشر في العالم كله. في البداية ما كانش في حد مصدق قصة خوسيه والكلام اللي بيقوله. ازاي ممكن انسان يعيش 438 يوم في المحيط؟ ازاي يعيش المدة دي كلها في مركب صغير ما فيهوش اكل ولا مية ولا اي حاجة؟ وازاي اصلا يقطع كل المسافة دي؟ لكن خبراء المحيطات والطيارات البحرية ومسؤولين الانقاذ درسوا التفاصيل اللي حكاها خوسيه ولقوا ان الرحلة ممكنة فعلا، وده من الناحية العلمية، وان مسار المركب بيتوافق مع حركة تيارات المحيط الهادي. وبعد الدراسة وتأكيد قصة خوسيه بتبدأ الناس تصدق القصة وبتنتشر القصة في كل مكان. بعد رجوع خوسيه لبلده والأهله من تاني ما خلصتش معاناته، بقى عنده أرق بعد العودة وما كانش بيعرف ينام، وبقى يخاف من البحر جدا ومن شكل البحر، وجاله حالات وأمراض نفسية كتيرة جدا بسبب اللي حصل معاه. وده برضه شيء صعب جدا إن إنسان يفضل معزول عن العالم أكتر من سنة بعدين يرجع للحياة من تاني. بعد كده بتتحول قصة خوسيه لكتاب شهير اسمه 438 يوم، وبتصبح قصته واحدة من أشهر قصص النجاة في التاريخ. قصة خوسيه سلفادور ألفارينجا قصة صعب أي حد يصدقها. قصة صياد خرج في رحلة صيد عادية هتستغرق معاه يومين بالكتير، بس لقى نفسه دخل في رحلة أكبر مكونة من 14 شهر. صديقه مات قدام عينيه، فقد الاتصال بالعالم، شاف الموت كتير بعينيه، لكن ما فقدش الأمل واستمر في الحرب مع نفسه لحد ما رجع أخيرا لليابسة بعد 438 يوم عشان يصنع قصة من أطول وأغرب قصص البقاء على قيد الحياة. وبس كده. لو عجبتك القصة ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان تشوف القصص اللي جاية.